بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بأغراس تمهرنا نيفقين إنه يحكيزين رئيز لنا لو مدما أتي جميرنا يزنبرنا أقداس زخوني بزعبانا يسجود السهو نعوخن رئينا مالتيو أبز حالفة كمتي زقلتنايو ودسب أب سلاتو كل جزي قلت كجبر يخيليو أحيانا حدا جزي كوسخ يخيل أب سلاتو بجيجا ويون كقدلي يخيلمو نزال سلاتي زيا أقدل كلا زلخا ويدماني وسيخ كلا زلخا أبوشت الصلاة تدعى الخوينكا ركن من أركان الصلاة تخوينو نايقدن تمتع مالتيو تدعى 4 ركعة سجد بالكاب 3 ركعات راح وديك السلام عليكم تلكا نايقدن 4 ركعة تمتع بدحريدو ماني سجود السهو تقبر أنا الثلاثة مسجودكو السلام عليكم سلازبولكو كون بحدش كجمري إلكا انت دا أخد دقم كوين كامل إسكاون كتقاقي تخيليخا خومن دابلكا توعل تخيليخا نزي نخيركب الحمد لله شريعنا كبدت دلو ويوين دشقرا يكونن والله عز وجل وما جعل عليكم في الدين من حرج له يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إذ كل زنتا يزردأنا ديننا كلفا دشقر نقر يبولون لا يكلف الله نفسا إلا وسعها مبقار نزي ترخيبو دولو أبسلات قدلت نعو مبقار كلت سجود السهو تقبر مالتيو ود سب دماني بتفطرو يرسعيو حنساب إمام كوينو داس كده خلو جينا أب 3 ركعة السلام عليكم انت دايلو توم مأمومين دلو نتي إمام تختيل مودي سجدو سبحان الله مسبولو أذكرمو تسيك من اللي خيليو مسم الله أكاد ماني سجود السهو تقبر انبار ذا سجود السهو كم تبتي زحالفو اندقلسنا وي زيادة تقبر تخيلها بسلات أرسل 4 ركعة حسب كا 5 ركعة سجد كا دحار ترديوكا سجود السهو طرح كبريخا كدق ما يتبليخا زيادة تقبر تخيليخا ويون نقصان قدلتون كتقبر تخيليخا 4 ركعة سجد على الخل كاب 3 ركعة سلامت كتملس تخيليخا حجي كم بحدش كدق مي صلاة يتبل تا قدلات كادلا حجي أمس آيا أخا أمس إخادما مجرشا سجود السهو قبريخا ويون مترت أركرك بيخل كابز 3 زي أيوتني ويك توسخيخا ويك تقدليخا ويك تتاراتريخا انت لا تتاراتركا 3 دي سجيده 4 دي سجيده انت دايركا اب 3 عرفاخا مخنياتو 3 ترغاغيص كالخا بدحري ترابعي تمصي خادماني سجود السهو تقبر مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام بزح غزي كمزي تاغاطيموم نيرو سجود السهو غيروم دمانه عريمو حد اوان النبي عليه الصلاة والسلام حمشت سجيدهم مالتهم حمشت ركع سجيدهم حجي انتهي بلابت حديث صلى بنا الرسول صلى الله عليه وسلم 5 فلما انتفل من الصلاة توشوشا صلاتهم مسودو السلام عليكم مسولو سبات حشخ قبلو خزاربو متسمعو انتهي ترخيبو دعاي لما النبي عليه الصلاة والسلام يا رسول الله هل زيد في الصلاة شيء رب دي شرع له دي تنار 4 ركعة زنبرس حمشت خوينا دي دعا إلهم حاتيتهم قالوا لا كم تازلات أحد الشرعي وردن إذن فإنك صليت 5 حمشت أخو مسجدكم يا رسول الله مسولهم فانفتل ناب صحابة قصهم نيرهم ناب قبلة قصهم كوينهم فسجد سجدتين كلتا سجود جيروم ثم سلم بدحريو سلامت جيروم إلهم إنما أنا بشر مثلكم أنا كما خمسبي إلهم أنسى كما تنسون كم تترسعوا ويرسعي فإذا نسي أحدكم فليسجد سجدتين هذا سمتدأ رسيعو بسلاتو قلت تدأ جيرو كلتا سجود يقبر إلهم نعاينا دماني سجود السهو نبلا مالتيو سجدتين اسكديلهم طبعا علماء التي نعنا نخفخسلنا زين أركانين زين شروطين زين واجباتين زين دماني سجود السهو لهم مسميات أسمات غيرهم بقصر غيرهم سلزقمطولنا نحنا دمان حجي نتن قدلتات أب واجب دي وي أبركن ديلنا نزارقولو لنا مالتيو
بأري إذا سجود السهو دماني كلت سجدة مخانو فليتنا لنا مالتيو معاسيا ختا وقتا انتحريلك سلات مسوداك وي سلامت مسملسك تمس أزا كلت سجود مالتيو صفة سجود السهو سجدتان كسجود الصلاة لك كم تناي صلاة كل جزين سجدو كم كأتا خلت سجود السهو تبهال أب سجود سبحان ربي الأعلى أخ كتبل كوف كتبل كلك الله أكبر لك خوف كتبل ربي اغفر لي الكامل إسكا قال إتي سجود تمس سبحان ربي الأعلى تبل تملسك خوف لك سلامة تملس مالتيو طبعا مشروع زي سجود السهو زي كن فلتون كم دما أبينا إنا سجود السهو نجبر واجب انتدأ قديلو سجود السهو غير كاتكو ركن تخوينو جن تا ركن تمسا مليس كادماني سجود السهو تجبر إذا كل زي مفلاتو أقداسي الله أقداسي نتو عبيو أبز حلفون بزيادة تنتين لزنبرنا حجي أبتا بدحري أدلا نسجر مالتيو كابتن تحستوتات أبناء فقه خنفلتو زلنا دماني سجود التلاوة حدا سب نداسجدن كله سجدة ملك دلون أب قرآن الكريم 14 بوتات هلو أنا مالتين أبزن 14 زياتن بوتا قتمت إنكلخا ويدماني أبزن 10 آيات ناي قرآن 14 و 15 قتمت إنكلخا أبتا ملكت ناي سجود دلاتا سجود تجبر مالتيو أب سورة الأعراف نمثالي مبل كلتميتين شدشتنا اللاتنا أما باب سورة الرعد ماني ببل 15 آية لا كم إلن تا أبتحت دلا أب سورة العلق اللاتنا أما بل 19 آية من الباش أب صلاة كل إمام أب سجود التلاوة دلاتا انتدأ بتيحو كسجد انتدأ دليو واجب أيكونتين لكن سجود يا أجرونا اللواء كسجد ينتدعيلو أبوشت صلاة سجود كجبر خيلي مالتيو دا قرأت أنه فسجود وقت ريب انتدع بتيحو بقطتا سجود يجبر مالتيو أب سجود كنتا إذ بهال سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى تبل سجد وجهي للذي شق سمعه وبصره فأحسن صوره فتبارك الله أحسن الخالقين اللهم تقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود زيتاتون توسخ كالون زيادة أجر مالتيو بدحريو تملس دويل كادمان تدأخت قتصل كوينكا آية سورة تقتصل ويدماني بقطتا أبركع تخيد مالتيو زيادة سجود التلاوة بحال وهو مشروع عند تلاوة الآيات التي وردت فيها السجدات إذن سجود زيادة دلوون كتبتصحن كلخا سجود تجبر مالتيو واستماعها اندرا حدث قرآن يسمع له بحسب كن كتقرأ لها اتدقر دلو انت دا سجود غيرو كلاتنا مسو سجود نجبر اتي زقر دلو سجود تلي غيرو جن اي نجبرنا مالتي لأن النبي عليه الصلاة والسلام حد اوان ام منبرن كله اذا سجود التلاوة مسمصت وريدهم سجود غيرهم كلهم صحابان ماني سجود غيرهم عبد مصد ماني نسا مصيا النبي عليه الصلاة والسلام سجود يقبرون صحابات ماني سجود يقبرون مالتهم إذن انتهى يبلو سيد عبد الله بن عمر ودومن سيدنا عمر رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا السورة فيها السجدة سجدة دلاتا يقرأ أمني النبي عليه الصلاة والسلام فيسجد ونسجد معه سجود يقبرو مسؤم دماني سجود نقبر حتى ما يجد أحدنا موضعا لجبهاته حنسب النبي عليه الصلاة والسلام خطبة اندا قبرو خلو يكون ويوين وعز اندهابوهم كلو سجود دلاتا انتدأ بزيحا سجود انتدأ جيروم كلهم صحابة دماني سجود يقبرو نيروم حتى يبلو سني تزقاقتنا خلاتنا بتاز تقالتنا سجود نكبر نيرنا يبلو مالتيوم وهو سنة على الصحيح طبعا قال العلماء واجب يدولوا له لكن على الصحيح يبلو سنة وليس بواجب فقد قرأ زيد بن ثابت زي كابتوم حفاظ كومدماني وحيد خطب زنبريو حد اوان قرأ زيد بن ثابت على النبي صلى الله عليه وسلم والنجم
والنجم قريء مس نبي عليه الصلاة والسلام فلم يسجد فيها سجود أي جبرن دبل أب رواية البخاري قال لنا مالتيو فدل على عدم الوجوب واجب نيرات تخون النبي عليه الصلاة والسلام سجود جبر مبالو نيرم ويشرع سجود التلاوة في حق القارئ والمستمع تقرأ دولون تسمع دولون لكن انت دعمنا الباش هاب تلفزيون ديو وياب راديو ديو انت تسمع على خاقن سجود هيتكبرين خمالتيو انت دعاني مساخا زلو وياب سلات كوينو ويونا بحالقا كوينكا بحساب كلخا انت دع قري امو نسو دمان السجود كجبر انت دعري خايو مسؤو سجود تكبر مالتيو وذلك انت يبلو ويشرع سجود التلاوة في حق القارئ والمستمع زقر دلون نسمع زلون إذا قرأ آية سجد آية سجدة في الصلاة أو في خارجها أب صلاة كون خل كاب صلاة وتعاون كون خل مالتي لفعله صلى الله عليه وسلم ذلك عندما كان يقرأ السجدة النبي عليه الصلاة والسلام أب صلاة يكون كاب صلاة وتعاي أبزا سجود كبوت خلو سجود كبرو ونيرو ولسجود الصحابة معه نبي سجود كجبر خلو مسأم دماني سجود يجبر نيروم كما مر في حديث ابن عمر ما روى البخاري ومسلم إمام البخاري كما دماني إمام مسلم حديث هلو دسندو عن أبي رافع قال صليت مع أبي هريرة العتمة نزع صلاة العشاء والعتمة يبلوائهم العتمة مسجودكو مس أبي هريرة يبل فقرأ إذا السماء انشقت فسجد أبتا سجدة مسبزحي سجود كيرو فقلت ما هذه حجي أبي رافع انتهلو انتهى الله زياء مسكرأك سجود قبر كايا مسولو قال سجدت بها خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام الناس قد كلهم بدحريهم سجد أبو القاسم هو النبي عليه الصلاة والسلام فلا أزال أسجد فيها حتى ألقاه أنا دما كم تامس رسول كسجد وازنبورو مسؤوم سجد نيره كساب مسربي زرخب دما كابزو الدنيا كساب زفانو دما إذا سجد زيا أي قد فاني يبلو أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه إذن انتهى يبلو علماء فإذا لم يسجد القارئ لا يسجد المستمع تي دقرر دولو انتدعى دي سجد سجود انتدعى زي قبرين سهاد ما نسجد يتكبرين لأن المستمع تبع فيها للقارئ مستقر أي خط تخون مالتيو ولحديث زيد بن ثابت المتقدم فإن زيدا لم يسجد فلم يسجد النبي صلى الله عليه وسلم حادوان كم تقدم بنا درآنا حديث مالتيو زيد بن ثابت رضي الله عنه سجود أي قبرن والنبي عليه الصلاة والسلام دما بتاقي زيتي سجود أي قبرون فضله إذا سجود زي آسني انت عينت بلج اللوا نداقر خلو أبتار ملكتنا سجدة دلا تكبت صحن كله أبقى سجود انت أجيروس انت يتأجروا نزبل عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا قرأ ابن آدم السجدة ابن آدم سني سجود دلاتا انت دعا بتيحو مدماني سجود انت دعا جيرو إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد سجود انت دعا جيرو اعتزل الشيطان ما كم كل جزء موسوس اندو كاب أي في الليل حجي كقارو خلوون مسؤوم الله انت دا قارو خلو يسمع ماني بدحريو سجود كقبرون كلو نسود ماني كحيدو سلازخونه سلدي سجد سلازخونه ابت معدو يخيد ماني يبكي انت يبل يقول يا ويلاه انا كنت فاتي يبل طفي دلخو أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة ابن آدم سجد تباهل سجود غير جنو خاتيو وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار أنا دما ذا سجود قبر تباهل سجود دما أنا أبي دما حوكيو جهنم دتبين نزلو إبل أب رواية مسلم زركب مالتيو إذن إذا سجد زياء يعني
فضل اللوا مالتيو من قدنا جنات اتوكا نجنا سبب تخونك مالتي سبحان الله شيطان زخل ندا فلط خلو دا انت انت دالك الهدايه بيد الله رب العالمين هدايه تهبك خنبري بعلخات وننون بعلخات سجدون بعلخاتهم صونا يكونن مالتي رب العالمين مسوفقك رب العالمين مسغرها لكان ما ايمان مساتو دما اذا سجود زي ولا كو تسجدك ولا كو عباده تجبرك جينا مملس وسخن دبلك طعم دلو قسان دلو نعمه زيزي درخبو رب زوفقو رحيم مالتي اذن اذا سجود التلاوه دماني انتايو كمي تجبابا انت دايلك يسجد سجدة واحدة ابتنا سجود السهو نمناي صلاة نبلو زنبرنا انت دا تغاغيها كلت سجدة ايو ابزانا سجود التلاوة جن حنتي اتا سجدة ابتا سجدة دلاتا مسبصحكا ابا حنت سجدة اخا تقبر الله اكبر الكا سجود تقبر مالتيو ويقول في سجوده سبحان ربي الاعلى تبل مالتي سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى تبل مالتيو كما يقول في سجود الصلاة كم تاب صلاتنا نبلا مالتيو ويقول أيضا انت دعوسيخ كارلو دماني سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي توسخلو ويوين سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فلا بأس زي او انت وسخكنا صقما يكونن مالتيو لانه سجود نربي تمسكنلو يا رب اذا جنباري زيا نعخا سجد الله سجد وجهي للذي خلقه نسخا خفتاريو انا دما تعبيت هيغبرني عزيزك اخا بسجود مو انا خا سجود يغبرالو سجد وجهي للذي خلقه ازي جنباري زي امريت سجود يغبر دلو نتفتاريو نتزخلقيو شق سمعه وبصره كل سجاء نيرو تشفينو زنبره لكن تاجيرو عين دخفته رب سبحانه وتعالى اذني مسمع ذهب رب سبحانه وتعالى بحوله وقوته بناتو كابكونت نابكونت زقير رب العالمين بناتو رب العالمين حيلي كل زقبر زخونه نعو سجدلو له تبل يازا معنى زي اهوين سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته تبل مالتيو موادعنا سجود التلاوة 14 اللواء علماء كلها تنذكروا منالو اب سورة الأعراف تجمر مالتيو كوم دماني بسورة العلق تود كلها تنوين ابتي مصحف ملك تغيروا لن الله مالتيو اب سورة السجدة دلا اب سورة صاد دلا وهي سجدة الشكر يا دولو قليهم فعن ابن عباس رضي الله عنه قال ليست صاد من عزائم السجود وقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد فيها النبي عليه الصلاة والسلام سجود كقبرو ريو يومي إبلو دمان ابن عباس إذن إذي سجود زي نرب سبحانه وتعالى ذكر بكايو نعم ولا كواجب تديكون إذا سنة زي أبا مقباركا شيطان كي ترفه دبخي الله كومو دماني نسخاوين رفعت رخبولو درجها توسخلو كلما سجود غيركا كلما درجها ابجناوين كبيد بالمالتيو ازي ادما سجود التلاوه تبال زحج زرانا كوموين سجود الشكر لنا نرب سبحانه وتعالى سجود نغبرلو جنبارنا مريت امبيرنا سبحان ربي الاعلى نبللو بزح من قدتات لنا ابسلاتنا لو كومو دماني سجود السهو تقاطمنا كومون سجود التلاوة قرآن كنقرأ كلنا كومون سجود الشكر حدا نعمة تركبن كلها تمسكنون ربي نتهبو كازلو تفيئو كاز نبر سبديو ويوندما يعني تشجر كاز نبر كابل تفرج له زي قداي كازي ابتسمعلو الله أكبر إلكا سجود تقبر مالتي زي سجود الشكر تبهال مالتي يستحب لمن وردت عليه نعمة رب تداهبك حدا نعمة تركبن كلها أو دفعت عنه نقمة دشاق لك نقر نيرو دقاس كليكا نيرو خلاص ابشر بل تفرجي مسبولو خادماني سجود تقبر مالتي أو بشر بما يسره حدا حكس نقر
تنتئز نبركاوين كم زخوينو قبل خان كله سجود تكبر مالتيو أن يخر ساجدا لله دويل كانيركا تازلا على كفليني أكلاتك جنبارك تواضعا لله تحت الناجر كان رب سبحانه وتعالى سجود تكبر مالتيو ساجدا لله اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وين إذا عينت زي سجود تقبروز نبرو نرسول عليه الصلاة والسلام مختاليو ولا يشترط فيها استقبال القبلة ولكن إن استقبلها فهو أفضل السخا تحقس مسمعك ناي قدنا يكون ناب قبلة أبتا سمعك هذا اللي خب أخلى سجود تقبر مالتيو لكن ناب قبلة قد كون تكون كادماني دتفتو يخون مالتيو وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله النبي عليه الصلاة والسلام إذا عينت زي يقبروني رمز السجود زي فعن أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسره أو يسر به خر ساجدا النبي عليه الصلاة والسلام دحقوس انت دا أسمعهم وين سب دحقوس له دتصبيز نبر سب وين سبات تفرجهم كتسمعن كلها مستحقوسو النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا آتاه أمر يسره أو يسر به وين دحقوس نجر كسمعن كله خر ساجدا شكرا لله تبارك وتعالى شكر نربي مسكانا نربي تزلا على مسكانا زقبو هو الله عز وجل الله عز وجل يحب الشاكرين نتم دمسكونو دماني ربي فتوي مالتي أمسكان تخون مالتي وكذا فعله الصحابة رضوان الله عليهم صحابة مو كم زعينة تزك سمع خلو دحقوس نجر سجود كبر نيرم حدا دتشجره دخبدو يعني كبير نجر الشاقلوز نبره متيوم كبشروان كله انتهى يقبر مالتي يسجد لله عز وجل سجود كبر مالتي إذن وحكم هذا السجود حكم سجود التلاوة كم تناي سجود التلاوة زبلنايو وكذا صفته وكيفيته كل كنتاتا كم تناي سجود التلاوة إذا تناي سجود التلاوة زبلنا أبتا آية ناي سجدة كتبت صحن كلها الله أكبر الكا سجود غيركا حنت سجودي خات قبر دبلنايا كمون سبحان ربي الأعلى أخات بالدبلنايا كمون تندعاتات تذكرناين سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي وين سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته زبل كم عين الدعاتات وين تمز أبو خل خادماني أب سجود أقرب ما يكون العبد وهو ساجد سلازخوني الحمد لله الكا نربي تمسكنه له زي سجود الشكر تبهال مالتيو دائما الإنسان يكون شاكرا لله عز وجل لكن زي سجود الشكر زي عند تجدد النعمة دخون مالتيو يعني تشاغل كانيركا سبسي إنكا يزنبركا دهايو فليتكا أنت رخيبين دي أب كمزلو يندحريلوكا حجي بحقوس دا أكل تايت قبر مالتيو تسجد لله عز وجل لأنه زي خبر زمتيل كادولو إذا دا حقوس اسمعو كادولو كل كنتات هابزو الدنيا زي نعمة نرخبو ويون حدا زي شاقلكا زنبري اتدى شاقلكا زرحكالكا بحول الله وقوته لا حول ولا قوة إلا بالله كاب حدا كنت ناب حدا كنت كغير ما نمزق يلن إلا ربنا عز وجل انباري نزي كنتات زي دمزقالنا ربنا عز وجل إلكا شكرا لله عز وجل تسجدوا سجدة واحدة كم زازبلنا حنتي أتا سجود تخون مالتي قال له تا سجود الشكر مستحقوسي سجود قبرن كله كلتي مسلو لا حنتي أتا سجود موضوع كديب اللي ونايتب لنخا إذا خارج كابسلات هذا الله مالتيو أبسلات هيكون كان دلخا نعم سجود اللوا لكن بتزل لخا يكونتات سجود كتكبر تخلي خمالتيو نعم أبسلات سلات بريت حراء التوني لكن إذا كابسلات وصايا زلا مالتيو لا يشترط لها الطهارة بالعلماء لأنه كتدون قاد ماني تخليني خا حجي أبشرهم خا حاسبك تا خمزي أستبشر كويل كيكون كان عند حدوثه تا نعمتي ويتا تدلي أدلخا
مسترخبتك شعي بقطتها سجود تمصا مالتي زياتا سجود الشكر تبهال مالتي اذا نايلومي وسدنا ناس تمهرونا لاي سجود الشكر كمون سجود التلاوه كمون سجود السهو زبل بزين دمدم ان شاء الله عبد مص بخالي تحستو حساب نرخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد